السلام عليكم. في هذا الفيديو سوف نتعرف على طريقة تثبيت فلاتر على الحاسوب. أولا نذهب إلى الموقع الرسمي لفلاتر flutter.dev، نضغط على get started. بعد ذلك نختار ويندوز، نقوم بالضغط على هذا الباتن لنقوم بتحميل الفلاتر. بالنسبة لي أنا قمت بتحميل فلاتر سابقا، لذا سوف أذهب فقط إلى الفايل وأقوم بالضغط على فك الضغط وأختار القرص C وأقوم بإنشاء فولدر اسمه src وأقوم بفك الضغط في هذا الفولدر. بعد ذلك سوف نذهب إلى القرص C ونجد بأنه تم فك الضغط في فولدر src. بعد ذلك يجب علينا أن نذهب إلى environment variable ونختار environment variables ونقوم بإضافة في الباث. هنا نقوم بإضافة مسار الفلاتر بين القرص C src فلاتر بين ونقوم بالضغط على OK. بعد أن قمنا بإضافة فلاتر إلى الباث variables سوف نذهب إلى تثبيت اندرويد ستوديو. نقوم بإضافة اندرويد ستوديو على هذا الشكل، نضغط على next install وسوف يقوم بالتثبيت. أنا قمت بتثبيت اندرويد ستوديو سابقا، لذا سوف أضغط على cancel. بعد ذلك سوف نقوم بتشغيل اندرويد ستوديو. بعد أن نقوم بفتح اندرويد ستوديو سوف نقوم بالذهاب إلى فايل settings ونذهب إلى plugins. بعد ذلك نقوم بالبحث على فلاتر ونقوم بتثبيت فلاتر، أيضا نقوم بتثبيت دارت. أنا سبق لي وأن قمت بتثبيتهما معا. هذا ما يخص تثبيت فلاتر على الويندوز، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.